قال شو حب يساعدني. ما بعرف، انا حاسس حالي عم بفتح سوبر ماركت. عم نقي لك صوص خطير. الله يسترني، شوفوا لي هي شكلها مرتبه. لك بهارات للاكله. هلا والله guys، كيفكم؟ شو الاخبار؟ نحن اليوم رجعنا لكم فيديو جديد لانه فيديو العرس شوي رح يتاخر. هيك قررت اليوم اعمل له لميناس اول طبخه ببيتنا الجديد من بعد شهر كامل قعدنا فيه. يا الله، صار لي شهر عم اترجاها تعمل لي طبخه. طبعا لانه هو ما بخليني اجيب الاغراض واعمل له طبخه، لهيك اليوم قررت خلص المكرونه لازم تدخلي المطبخ وتطبخي له اكثر اكله كثير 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 بحبها. سهله، استراجانوف. سير مرحلة هذا رح نتركها surprise. تطلب امشي نروح على المول. بنروح على المول. يلا. طبعا قبل ما نروح ما تنسوا تعملوا subscribe وال like. يلا نروح على المول. يلا. يا جماعة، هي صرنا بالمول. ميناس عم يشر السلة من كتر الحماس، بلش بأول غرض. مي مي مي، ناقصنا مي ميناس. هاي. الله يستر، الله يستر. ان شاء الله يستر. مي، ما هيك؟ ايوه تمام، بدنا مي. هذا أول غرض. اول غرض، استفتاحيه حلوه. يا جماعه، كارول دخلت هون على المنطقه الصينيه، ما بعرف شو في، ما بعرف شو عم تعمل. هيك حبيبي، شو عم تعملي؟ عم نقي لك صوص خطير. صوص؟ خطير. ليش صوص؟ للأكلة تاعتنا لليوم. اليوم أكلتنا special لإلك، خصوص لإلك. بس شو هذا اللي بايدك؟ شو هالصوص؟ soya sauce. soya sauce، ايوه، ما بعرف شو بيشتغل. بس أنا عم دور على هيك هيك يكون هيك طعمته خيالية، تاخدك على هيك مطرح ما تعرف وين بدك تروح. الله يسترني، كارول ما بعرف اجت لهون. حبيبي، شو عم تنقي؟ بدي دبس بندورة. دبس بندورة؟ مشان أكلة اليوم. ايوه، الله يستر يا جماعة. مشان أكلة اليوم اقنعوه. هلا دبس بندورة وصويا، حاسس حالي عم باكل جيليه او شي شغلة. لك شو دخل الجيلي؟ كارول هلا ليك عم تجيب بصل، الله يسترني، شوفوا لي كل بصلة قد راسي، قد راسي والله. so خلونا نكفي مشوارنا ولنشوف هالاكله اخر شيء شو رح يطلع معها لكارول. شوفوا لي، جابت البصل الاحمر وبصل اليابس، هيدون مدري شو، فما بعرف، انا حاسس حالي عم بفتح سوبر ماركت. حبيبي، فسري لنا شو هي وشو هي بصلة بيضاء، هي بصلة حمراء. oh my God، ايه شو بتفرق يعني؟ شو بس انت شو بيفهمك بالطبخ؟ عن جد انا شو بفهمني؟ مزبوط، امري لله. يلا هلا شكلنا عرفنا شو هي الاكله. شوفوا لي قاعده عم تحلل وتخطط ومدري شو. حبيبي، شو معكرون الاكله؟ ايه يعني شيء، يعني شيء ما بيشبهه شيء ابدا. فهمت على حالها، لا افهم عليها. شيء بيشبه شيء وشيء ما بيشبه شيء. ما بيشبهه. انتوا فهمتوا شيء؟ يا جماعه شوفوا لي حبيبي، شو شو شو؟ برغل. برغل، ايوه هي الاكله يا عيني. شو عرفت؟ اكله برغل. برغل صح، فيها برغل. يلا امشي نروح نجيب بندورة هلا. لك حبيبي، ليش البندوره؟ طولي بالك، ما هلا جبنا دبس بندوره؟ صح. okay، ليش البندوره؟ انت شو بدك هلا؟ انت شو بيفهمك بالاكل؟ انت بدك تاكل بس، صح؟ ما بدك تاكل اكل طيب؟ عمري امي بتحط لها شو اسمه دبس بندوره. طيب انت عرفتها للاكله بالاول؟ شكلي عرفتها. شو هي؟ برغل بندوره. اما شو اكله يا جماعه؟ رح اكل اصابعي وراها. هيك لا، هلا بنشوف انك رح تاكل فعلا اصابعك ولا. طيب هلا انت شو يعني هلا بدك تجيبي شو؟ بندوره هلا. امري يا الله، امشي. بعيدا عن مشتريات الطبخ، شوفوا لي ميناس شو عم بيعمل. ميناس والله عاملين عروض حلوه على التمر. بس محتار أي غرام وحدة. وغرام هي هي التمر. هي شكلها مرتبه. غرامه. شو بس طبخ الشغله؟ بدنا ناكل، بدنا نحلي. فولي كارول جابت كل شيء فيه توابل، ما عم بفهم. عمري كلهم هيدون لاكله اليوم؟ ايه كله لليوم. عن جد؟ لليوم ولا بعدين يعني. اخ يا قلبي، حدا يلحقني، اسعاف، بدي اسعاف. طيب guys، انتم كمان خلوكم متابعينا ولا تنسوا تعملوا ال subscribe وال like لانه نحن عم نكبر فيكم، وتابعونا. كارول حرفيا اشتريت السوبر ماركت كلها، ولو بتركها شوي يعني ما بعرف. انا حبيبي بس حابب اسالك سؤال. تفضل. هيدول الاغراض كلهم، هيدول الاغراض اللي انا هلا شايفهم، ايه هيدول كلهم لاكلة اليوم؟ يعني انا حاسه خبيصه اكلة اليوم. عنبري عنبري عن رايك. كم وحده بس لاكلة اليوم. كم وحدة بس لأكلة كم اليوم؟ كم شغله منهم بس، اما الباقي اكيد لا. هدول انا جبتهم، اخذت الفرصه لانه انا ما عم بخليني ابدا اني اجي على المول وحتى اني اجيب اغراض، لهيك انا استغلت هيدي الفرصه بصراحه. يعني حبيت صارحك اليوم. اخ يا جماعه اسعاف. شوفوا لي يا جماعه شكل ميناس بعد ما دفع فاتوره. ذبحت يا خلص انا درهم بدي لزق هيك بالحيط على البيت. قال شو اكل من برا اشرف لي. هاي نحطهم بالسيارة. طبعا guys هلا جينا ورح نبلش بالطبخة. شو يا هلا حبيبي؟ يا هلا. شو الوضع؟ بدي اطبخ لك طبخة. الله يستر، حط الزيت كله. أخ. طيب خلونا نشوف المكونات. هذا البرغل، ايوه هون في بصل، بندورة، يعني بندورة ومية بندورة. انا هيدول ما عم بفهمهم. ما رح تفهموا حبيبي. ما راح افهمهم، ها الله يستر يا جماعة. المهم guys ما تخلوا الرجال يجي على المطبخ ويساعدكم. راح احط ايدي بالموضوع هلا. طبعا. وشوفوا هلا شو راح يطلع معي. قال شو حب يساعدني، شوفوا لي هالشوفة. لك والله ام صادق، وحشان الله لا تاكلي اكله شيء على العالم. والله لا تحترق وما رح ناكل شيء. إيه، تعي تعي تعي. هاتا هاتا، انت ما خشك تتسلم. تعي. A few moments later. وهلا طبختنا صارت جاهزة. يا ويلي، خلونا نشوف. wow شكلها بشهي. يا سلام. الله سلام، شو اكله غشي على العالم. هلا رح خلي لميناس يذوق طبختنا. شوفوا لي شوفوا لي، wow. شوفوا لي هاي الشوفة. شكلها سخنة كثير. اكيد عن جد. يلا بس خلص، حاجة حاجة خلينا ندوق. كل حبة واختها. ايوه. يلا وهلا ميناس عم بيدق لي الطبخة. لنشوف اعطيكم رأيي. الأمانة طيبة. يعني ما في تحت أي تهديد. حبيتها؟ طيبة يا جماعة. بس بس ايوه، بس ما فيني اقول شيء والله بخاف. طيبة؟ لا لا والله عن جد كثير طيبة، وبنصحكم طبعا تجوا لعنا وتذوقوا اطيب الاكلات من الشيف كارول يعني. شكرا شكرا. وهيك نحن بنكون وصلنا لنهاية الفيديو، ولا تنسوا تعملوا subscribe وال like و like، بنحبكم كثير، وانطرونا بفيديوهات جديدة، واكيد ممكن طبخات جديدة مع الشيف. طبعا اكيد طبعا مع الشيف كارول. يلا bye bye.